السلام عليكم. وسعداكم لسعد بن البصرة يا بعد روحي، قوم يومي نفسيتي يا بعد روح ميد بن البصرة. شباب، الولد شامر الحكم ونكر، وهاي بصمة موجودة. افتح مشاركة ابو الدراسة. اي حبه، هاي البصمه، اول شيء مالك حكم ابو حيه، اسمع حبي. يلا ابو حيا طيز نجف، هاي تاسع مرة راح امصك اللي بحكامك لاني يشمك. تقبل بحيدر الاسطورة. ابلع كتم عن ابوك، لا حتى امك ما اعرف الولد اللي بحكامك، كمل بحكامك غيره. تقبل باخوك ابن امك خيال ابن الكوج. ابلع كتم لاني يشمك ادوال ما اصل ولد خيال غيره، من هو بعد؟ عدد. تقبل باخوك شيطان النجف البراق. ابلع كتم لاني يشمك عن ابوك لا ابو شيطان، حدث فرخ تزوير غيره، من هو بعد عندك حكام؟ عدد ابو حيا لاني يشمك. تقبل باخوك نجف السواعي. من هو؟ شو اسمه؟ نجف السواعي. ما اعرف معود غيره، من هو بعد؟ تقبل باخوك ابن امك سكايلر. ابن القحبه ما اعرفه. عدد حكامك لا يشمك، ذبل حكام معروفين. يلا عدد حكامك، كمل حكامك ابو حي طيز النجف. اوقف اوقف. تقبل باخوك ابليس العظيم ابن حمود. جيبه وتعال، يلا ذب قدام التصوير ابليس عظيم، يلا جيبه ابو حي. هذا ابو حي ذب حكم على لسان ابليس عظيم، هذا بصمة قبول. شوف هنا انا شلون النكر، انه ما شامرنا حكم، وهاي بصمة. سمع يا ولد، سمع هنا نكر ابليس عظيم ما شاء حكم، سمع يا ولد. انا ما اقبل بيه، من قال لك شو تريد تزور؟ لك شنو ازور من بلاك العيرس سوق بيت ابليس العظيم، قلت لك جيبه وتعال، يعني شوف امك اذا يعني شفتك اذا تنكر ابن بلاك يا بصمة موجودة قبول. يلا يلا تعال طلع البصمة وين؟ ابلع كتم لاني تشمك، هاي موجودة البصمة زلزال ابليس ابو حيش ومن حكم على لسانه ابليس العظيم، وقلت له جيبه وتعال. هاي يا ولد، من هنا نكر، اوكي بعد قلبه هنا مشهود الحكم، اسمعنا حكم ابليس. حبيبي سمع. ابو انت سمعت القبول بعد، شو هناك حكم ونكر؟ السلام عليكم، الصعيدي وياكم ابليس عظيم بن البصرة، نفسيتي حميد يا بعد روح قوم يومي. الولد ابو حيا شمرنا حكم ما يجي شد، وعندي بصمة قبول ومجادلات، وهو الولد عندي بصمة ثانية علي انسحاب. نكرني يقول انا ما شامر ابليس وعندي عداوة وياك، شلون ذين بصمات مجادلات وهاي؟ شنو تضحك علينا شنو؟ يا ولد تدرون انتم اذا واحد ينسحب من شد هذا خضوع، هو الولد انسحب وطمنا يومين مهله، والولد ما يجي، شو تسوي له بعد؟ شنو نروح نركع له؟ المهم تم خضوع ابو حيه ثلاثة ملص على يد ابو درع كبير النجف يا بعد روح، ثلاثة ملص من الرقبة وقلت لك من ابو حيه، كفو منك ابو درع. عندك شيء تحكي؟ ايه حبو، معي علم هو شو مالك حكم مو حبوي؟ ايه حبيبي، دي بصمات هو شام. ايه حبو، شو مالك حكم وما عليه علم، هو نكر انا ما شمرك حكم. حبو اقول له عندك بالفطاحل ما عندك بي، كان بطيز امك الحاط بينا شان تشيل تبلع، لعيون فرقة اليهود، لعيون الحب والحرب، معروف بدون ذكر اسامي، بالبلاعة العير حكم على لسانك ومشردك ابن المطي، يعني ابو حلب ابن البصرة. جملة لكن بيها.